السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعة؟ النهارده جاي اقول لكم معلومة كده عن موضوع الكوارع. وريني الكرع ده كده يا محمد. شايفين الكرع ده بسم الله ما شاء الله عامل ازاي؟ الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. بص الكرع عامل ازاي، 3 متر اهو. بص الكرع ده عامل ازاي، بص الفرق بين ده وبين ده. نشوف الفرق بين ده، شوف ده رفيع ازاي وده مليان ازاي وسمين. شايفين يعني الفرق اهو، واخد بالك؟ اهو ده بقى كرع صغير دوت احلى من الكرع الكبير دوت. ليه بقى؟ الكرع الصغير ده كرع بلدي، بلدي بتاع مصر. الكوارع ديت بتاعت مصر، الكوارع البلدي دي بتاعت مصر. اللي هي بص العظمه بتاعته عامله ازاي دي، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. مفيش طبعا احسن من البلدي بتاعنا. الكوارع دي بقى هي العجول الهندي اللي بتيجي من الهند. بص هو كبير منظر وكل حاجه، بس هي مشكله السوى وطعمه طبعا مش هيبقى زي طعم البلدي ده خالص. البلدي دوت اللي هي اللحمه البلدي بقى بتاعتنا، لكن دي الكوارع ديت اللي هي تلاقيها في الجمعيات والكلام ده كله. يعني اللحمه بتاع الكوارع دي اللي تلاقيها في الجمعيات. دي الفرق بين دي وبين دي. دي الكوارع البلدي شوف صغيره ازاي بس حلوه، تاكل وتشرب شوربه وشربتها زي العسل. دي ممكن تلاقي سن الزفاره فيها. الكوارع الهندي دي تلاقي سن الزفاره فيها. انا نقول لكم معلومه كده، كسر يا محمد الكارع دوت، يبقى روقوا كده واعملوا. طبعا هو بيروقوا دلوقتي وهينضفوا وهيكسروا. يعني انا لو هاخد لبيتي مش هاخد المليان دوت. يعني انا لو هاخد لبيتي، في طبعا بلدي بيبقى مليان واكبر من ده كمان، بس انا لو هاخد لبيتي ولاقي مثلا كارع مليان زي دوت وكارع زي ده رفيع، اخد رفيع ومش هاخد دوت. واحنا بنقول له الزبون برضه، والزبون يقول لك لا انا عاوز دوت وخلاص، فبندوله ما بنزعلوش يعني. طبعا ما فيش احسن من تربيه مصر، مفيش احلى من التربيه بتاعت البلدي دي، التربيه المصري دي. عشان كده هتلاقيها غاليه شويه. العلب بتاعنا على قد كده نضيف، العلب بتاعنا تلاقيه نضيف مش زي العلب بتاع بره. انت عارف حتى في تنظيفه يتعبك، مش زي البلدي. البلدي في كل حاجه ايه سهل فيها، تنظيف وتحسين واكل وشرب. تلاقي الشوربه بتاعته كده الله اكبر مصفره كده مديها على صفران كده اهوت زي العسل. لكن دي تلاقي الشوربه بتاعته بيضه. بتفرق طبعا في ايه؟ في العلف. هي المشكله كلها في العلف عندنا يعني. يعني واخد بالك العلف عندنا غير اي علف تاني. لا يعني مثلا تلاقي اللي هو بتاع الجمعيات دول علف الا. وربنا يعدي بقى الايام على خير. انت عارف الكرع دلوقتي ده يعني لما يكون واحد عامل معاك واجب، وانت عارفه كده وصاحب المحل انت عارفه، يقول لك الكرع ده ب 300 جنيه كده يبقى عامل معاك واجب. الكرع ده من سنتين بس، مش من فتره كبيره ولا حاجه، من سنتين بس الكرع ده كان عامل 150 جنيه وكنا بنقول عليه غالي. ربنا يرحمنا وما تغلاش زياده عن كده كمان. يعني ربنا يرحمنا وما تغلاش زياده عن كده. الحاجه كل يوم في الطالع. وده بيوقف حالنا برضه. يعني هو بيزعل الزبون الغلو وبيزعلنا احنا التانيين. يعني دلوقتي الناس بقت تكش تشتري كوارع ولا الحاجات دي من الغلو. الله يصلي على النبي يكسب الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. هيجي يكسروا لك؟ صح وبيلعب اهو. بسم الله ما شاء الله. ما تخافش يا محمد، مش هنقر عليه يا محمد. بسم الله ما شاء الله، مش بسم الله ما شاء الله. هنبص لك في الكارع يا محمد. لا يا معلم، يا معلم ايه بس؟ بس يبقى في حته لقمه في العظميه حتى ما تخليهاش كده. عارف يا محمد العرب بتاع بره بيتحط عليه حاجات انت ما تعرفهاش يا محمد. واخد بالك؟ العرب بتاع بره بيتحط عليه حاجات ما تعرفهاش مش زي هنا. يعني انت العلف اللي هنا ايه يا محمد؟ العلف اللي هنا بتاع البلدي بتاعنا بيبقى ايه؟ الصبورة وفول وفول. اللهم صل على النبي. حاجات انت عارفها.
برسم حجازي. انت بره بقى بيحط حاجات كده انت ما تعرفهاش، كيماويات، يعني بيحط عليها كيماويات. ان انت تتفرج على العجول الهندي ديت، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، حاجه كده طالعه لفوق كده اهوت، يعني مش معقوله، وتلاقي في ايه، في وقت قصير تلاقي كبرت. ما دي بتبقى كيماويات يا محمد، مش حاجه طبيعي طبعا، واخد بالك. دي معلومه قلنا نقولها لكم برضك، وان شاء الله نعمل لكم فيديوهات حلوه برضك تاني، ونعرفكم ايه الصح وايه الغلط. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.